راكي حايرة واش ديري مع قهوة العصر؟ جبت لك اليوم أحسن كيكة المقلة وأبن وزيدي بزيادة اقتصادية. هنايا عندنا حبة بيض بدرجة حرارة الغرفة، زدت لها نص كاس سكر، نخلطوهم غير بال fouet حتى يذوب لنا هذاك السكر وما نحسوش به. زدت قرصة ملح ونزيدو نص كاس زيت تدريجيا. شوفوا الخليط كيفاش يولي ابيض، نولو ما نحسوش بهذاك السكر. هنايا زيدوا نص كاس حليب، عطر الكراميل ولا اي فانيلا عندك، نزيدو كاس فرينه، نحيت زوج ملاعق على حساب القوام تاع الفرينة، درنا كيس خميره كيميائية وزوج ملاعق كبار كاكاو بني تكون نوعية جيدة. نخلطوهم bien. كي نشوف الفرينة خصها نعاود نرجع دوك زوج ملاعق كبار تاع الفرينة. هنايا حكمت المقله تاعي اللي ما تلصقش، دهنتها بالزبده وغبرتها بالفرينه، نفرغ فوقها كامل هذاك الخليط ونحطو على نار متوسطه خفيفة.